راس الحمراء هاي ونزوروا راس الحمراء. السلام عليكم ومرحبا بكم عندي. فوالا انا اللي حليت القناه عندي اكثر من عام، ومن بعد حبست بور دي ريزون بيرسونيل. مي ديرنييرمون كي دخلت في لاباج تاعي وقريت لي كومونتير اللي درتوهم لي، ça m'a fait plaisir، شجعتوني، و سي بور سا كو حبيت نعاود نرجع ونكمل لي ريسيت تاعي اللي ديسيديت في الاول نعملهم لكم. alors les recettes تاعي معظمهم سي ان هيريتاج من ما مير ربي يرحمها. en tant que من عنابه ندير لكم دي ريسيت généralement عنابيه. j'ai vu que كاين يديروا لي دي كومونتير. je précise bien que les recettes تاعي راهم عنابيات، si je peux dire ça. donc الاطباق اللي نمدها 99% des recettes اللي ديتهم من عند ما مير avec quelques petites modifications. فوالا بعد ما قريت لي كومونتير اللي شجعوني ياسر لا جي ديسيدي نكمل معاكم، وان شاء الله تعجبكم الصفحه تاعي وتكملوا معايا. و دو طون ان طون بيان سور راح نحط كلكو ريسيت c'est-à-dire مش داخلين في با فورسيمون عنابيه. فوالا انكور اون فوا نشكركم على الدعم تاعكم اللي درتوه لي، اي ميرسي بوكو. ان شاء الله اليوم نديرو اون ريسيت نحليو بها القهوه تاع العشيه تاعنا. لا ريسيت ديالي توت فاسيل، ما تطلبش دي زانغريديون ياسر، ويلا معايا في الكوزينه تاعي وبسم الله. السلام عليكم، مرحبا بكم عندي. الوغ اليوم راح نديرو ان غاتو اللي الناس كل تحبوا نشربوه مع القهوه مع الحليب في الصباح في العشيه. سي ان غاتو اللي نلقاوه جينيرالمون في الديار الكل، في الاعياد، في ما كانش مناسبه نعملوه. الوغ لو غاتو هذا هو لو كروكون، كاين اللي يعيطوا له كروكي. الوغ لو كروكون تاعي واش نحط فيه هنا؟ عندي كاس زيت. الوغ الكاس تاعي هذا ماهوش من الكيسان الكبار، كيسان اقل شوي. كاس تاع زيت، كاس سكر، كاس معمر سكر، كاس غير ابوبري 2 صوابع تاع نشا، كاس غير 2 صوابع نشا. انا نخدم بالكيسان هادو اللي عندي كيسان متوسطين. عندي معاهم 2 عظمات كاملين وان بلون دوف، باسكو لو جون راح نستعملو باش ندهن بيه. عندي مغرفه صغيره ولا ميم با مغرفه تيشه، رشه صغيره تاع ملح. عندي شويه تاع زبيب انا شللته وشيحته باش باسكو يفو با يكون الماء في الغاتو تاعي. عندي 2 ساشي تاع فاني، وعندي 2 ساشي تاع لوفور شيميك. الوغ راح ندير 2 ساشي باسكو لا لوفور هادي انا اول مره نستعملها، دونك نخاف منها، نخاف تظهر ما تطلعليش ولا، دونك جو بريفير نحط 2 ساشي ولا على ريغور 1 ساشي et demi باسكو جديده عليا، دونك جو با برون لو ريسك. فوالا هادوم لي زانغريديون. كيما شفتوا الكروكون غاتو ساهل خلاص، ما فيهش مواد ياسر، و جينيرالمون كلش عندنا في الدار. فوالا درك نبداو بالتحضير تاع الكروكون تاعنا. انا عندي لو بول، نصب الزيت تاعي، فوالا نصب عليه الكاس معمر مليح تاع السكر، العظمه الاولى، العظمه الثانيه، وقلنا العظمه الثالثه
نديو غير الابيض، الاصفر راح نستعملوه من بعد باش ندهن به لي كروكون تاعي. فوالا باردون سي با غراف. نهز لو جون. فوالا نحط لا فاني. لا لوفور ما نحطهاش درك، لا لوفور نحطها من بعد مع الفارينه. نحط لا فاني. انا نحط 2 ساشي باسكو نحب لو غو تاعها. لا فاني نحبها فريمون. تحبوا تحطوا 1 ساشي معليش. بون نزيد الرشه تاع الملح نحطها ونخلط كلش. نخلط كلش مع بعضها. ودرك راح نصب الكاس. قلت لكم كاس غير 2 صوابع تاع نشا، والكاس تاعي كاس موين ماهوش كبير وماهوش صغير. الوغ لو برينسيپ تاع نشا سي باش يجينا لو كروكون خفيف، وكي تجربوه فريمون خفيف. فوالا درك نخلط كلش مع بعضها. نخلط مليح. درك نبدا نحط الفارينه. الفارينه نحط بشويه خلاص. ما نقدرش نقول لكم كاس زوز رطل ولا ما نجمش باسكو تو ديبون دو الفارينه اللي عندنا. المهم نصيرها كيما يقولوا باش نهويها مليح. الوغ لا بات نتاعي ما نحبهاش تكون شايحه ياسر، لازم تكون تتهز ديفيسيلمون باش يجينا لو كروكون تاعنا خفيف. لازم العجينه تكون طريه. نزيد شويه ومن بعد نشوف. فوالا درك نحط لا لوفور. لا لوفور كيما قلت لكم هذه اول مره نستعمل لا مارك هذه. لقيتها في الحانوت قلت بوركوا با. مي اون برينسيپ نحط في الخميره المليحه نحط 1 ساشي. مي دركم هذه نعرفهاش مليح دونك راح نحط 1 ساشي اي دمي. نخلط درك نشوف. moi je préfère utiliser الاخرى لا سباتول تساعدني خير. فوالا نخلط مليح. مازالت مخصوصه فارينه نزيدها مي با او بوين ندير العجينه يابسه. نو لازم العجينه تاعي تقعد طريه باش يجيني لو كروكون. نون سولمون il croque c'est-à-dire يقرمش وان بلوس يجي خفيف. مي مش جاريه ياسر كمان حكمه روحها شويه. فوالا عفوا. فوالا خلط مليح. كروكون سي ان غاتو لي ساهل خلاص نعملوها فاسيلمون وما يطلبش حوايج ياسر. لي يسحقوا كل جينيرالمون عندنا في الدار.
نرمي معاه الزبيب درك مادام ما كملش. الزبيب كيما حبيتو، لا كونتيتي تاع الزبيب سي ترجع ليكم نتوما. الوغ تحبوا الزبيب ياسر تزيدو، تحبوا شويه، تحبوا تعوضوا الزبيب بحاجه اخرى. باغ اكزومبل كاين اللي يحط اللوز، كاين اللي ما يحطش خلاص، كيما حبيتو نتوما. تحبوا ما تحطوش الزبيب تستغناو عليه مش مشكل. انا راح نزيد هذه برك. فوالا جو كرو سي بون. قلت لكم لازم تكون لاباط ماهيش جاريه وماهيش يابسه. فوالا درك راح نستعمل راح ندير دي بودان. انا درت الفارينه باش تساعدني، بس قلت لكم لاباط تاعي طريه ياسر. درت الفارينه باش تساعدني كي نهز البودان تاعنا. البلاطو هذا حطيت فيها بابي سولفيريزي، بابي كويسون، باش ما ندهنوش. شوي با اوبليجي ندهنو. بعدو شويه على باروا باسكو جينيرالمون يطلع يتحل ويطلع الفوق. نعاود الدوزيام بودان. الكروكون هذا نحبوه ياسر ياسر، مادابينا ديما كاين في الدار، سورتو الناس اللي يحبوا لي غاتو سيك، مادابين ديما كاين الحوايج هذه في الدار. دونك لا كونتيتي تاع 2 عظمات كاملين ونص عظمه، enfin le blanc d'œuf يدير لنا 2 بودان à peu près on va dire واحد 25 كعبه هكاك. سي ميو كو الواحد يشريهم من برا، ما جو تروف. فوالا درك واش راح ندير. العظمه اللي لو جون دوف هذا اللي خليته قبيله، رايح نزيد عليه شويه قهوه. حنزيد عليه شويه قهوه. تصور القهوه تلقاوها ديما عندي انا، طول طون قهوه عندي، طول طون نشرب في القهوه طول طون. الوغ لو برينسيپ تاع القهوه في لو بلون في لو جون دوف باش يعطينا اون بيل دورور. سي با لو غو ولا مي سي بور افوار اون بيل دورور تاع الغاتو تاعنا. ما نحطوش ياسر بيان سور. اللي ما تحبش تحط القهوه ولا ما يحبش يحط القهوه سي سي نو يدير كاكاو. بون درك ندهن لو غاتو تاعي. هادو لي بودان تاع الغاتو. لي كروكون يتعملوا هكا. ومن بعد واش ندير، نطيبهم كي يطيبوا يحمروا، نجبدهم، نقصهم سا ديبون كيفاه باردون دي مورسو هكا بالطول، ولا دي معوجين شوي، ولا كيما حبيتو نتوم. نقلبهم ونعاود نطيبهم باش يحمروا لي على الجناب، باش يحمروا لي ويزيدوا عقد ما يطيبوا يزيدوا يكروكيو لي مليح، يجيو بلو كروستيون. درك نحكم هذه الفرشيطه ونبدا ندير دي زيغزاغ هاك، دي زيغزاغ باش يجيني لو كروكون تاعي مزين. فوالا قلت لكم لي ريسيت تاعي سي لا ماجوريتي تاعهم سي دي ريسيت كنت نشوف ما مير تعملهم. تقدر ندير كالكو موديفيكاسيون ولا كالكو اجتهادات كما يقولوا من عندي، مي لو برينسيپ سي لا باز تاع لا ريسيت سي تاع ما مير ربي يرحمها.
فوالا. العجينه تاعي وجدت بعد ما درت لها العظام وزينتها. نحطها طيب على 180 دوغري واحد 25 à 30 مينوت. 180 دوغري 25 à 30 مينوت. نجبدها كي نشوفها حمارت، نجبدها ونقصهم كما تشوفوني من بعد ندير، ونعاود نقلب كل كعبه باش تزيد الطيب على الجهه اللي مقصوصه منها. كي طيب من تم راح يزيد يجيني يقرمش encore بلوس. درك نخليكم لو طون اللي نطيب الوحد الكاطو تاعي ونعاود نرجع لكم بعد. هاو لو كروكون تاعي طاب. فوالا لو بودان اللي درناه قبيله شفناه درناها ببري لا مواتيي عرات وزاد طلع. فوالا الطياب نتاعو يكون كيما هاك شويه احمر، راكم تشوفوا في لا دورور من هنا زواجات. درك راح نقصو. الوغ تحبوا تقصوه قد تحبوا تقصوه كيما تحبوا نتوما، تميلوه هكا كيما تحبوا. المهم ابوبري 2 دوا 1 دوا اي دمي با بلوس. فوالا درك نقصو ومن بعد نعاود نحطو كيما هك ونحطو في البلاطو ونعاود نطيبو على الجهه هك نحطو. فوالا فوالا هاني قصيتو درك. ما حطيتو هكا قلبتو باش يطيب لي. درك يزيد يحمر لي من تحت وزيد يحمر من هنا وكم سا يكون يقرمش لي مليح. درك نعاود نرجعو للفوغ وكي يطيب نعتو لكم. فوالا هاو لو كروكون تاعنا كملناه طيبناه. عاودت قصيتو كيما نعت لكم قبيل وحطيناه في الفوغ رجعناه باش زاد حمار لنا من الجهتين الاخرين. ماذا بيا تجربوه ما ناي با ريغريتي باسكو كي تبعوا لا ريسيت راح يجيكم ان كروكون خفيف وهشوش و او ميم طون يجي يقرمش في الفم. نتمنى تكون عجبتكم لا ريسيت نتاعي. نستنى في لي كومونتير تاعكم ولي جيم، وما تنساوش تابونيو في لاشين تاعي، ونخليكم على خير وعافيه، وان شاء الله نتلاقاو في اون فيديو واحده اخرى. في الامان.